قلت لك انا شيف بقى، مش مستنيك تقول حاجه. بص شكلي عامل ازاي. لا استنى، طب اسيب لك اخر حته. شكلي هعترف ان انت شيف. انزل يا بودي. استنى انت بتعمل ايه؟ بص بقى رشه ملح بسيطه. اول حاجه بقى يا جدعان، كل سنه وانتم طيبين. طبعا بقى احنا في العيد الكبير وكلكم بقى عايزين ايه ده؟ انتوا مفكرين بقى ان احنا هندخل عليكم بعجل وهنذبحه وكده؟ لا احنا بقى جبنا حته موزه بقري بقى كده، هنعمل بقى بيها طبق فته ما نعلاش عليه. صح ولا لا؟ صح. بصوا معانا يا جدعان الشيف بودي. طبعا بقى الشيف بودي مشرفنا في الاستوديو المتواضع بتاعنا. هنعمل بقى فته العيد. العيد الكبير ده يعني ايه؟ يعني فته. واحنا بقى هنعمل صينيه فته كبيره كده هتعجبكم، فيلا بينا نبدا. اول حاجه بقى كده يا بودي، احنا محتاجين البلانشه. هتقدر تشيلها؟ اوه بالراحه. بس انت كده. اول حاجه هننزل بيه اللحمه. بص شايف اللحمه شكلها عامل ازاي؟ تمام. انت لسه كده. ايه ده مش كده. عديني بس انت. استنى انت بتعمل ايه؟ يا بودي استنى، مش كده يا بودي. ايه ده؟ احنا بقى جبنا موزه بقري السن دي اللي هي تحسها بيبقى فيها دهون اكتر. شكلها يا جدعان تحفه. بصوا الحته دي لها حوالي مثلا كيلو ونص 2 كيلو في الرينج. دول الكيلو ونص الرينج ده اهو. بص احنا اول حاجه هنقطعها جزل كده. يا ابني احبط، انت هتقطع كده مش هتخلص. السكينه مش حاميه قوي. خد بالك ما تتعورش. عيب عليك يا بودي. بقول لك ما تسيب لي حته كده. استنى لا استنى، طب اسيب لك اخر حته. اللحمه بودي ايه؟ عايزه افهم. اهبد، انما انت كده اهبد دي؟ هتبهدلها. لا انت مش عند جزارين احنا. انت كده هتقلب سكينه. ما تعرفش تعمل حاجه. هتشوفوا تقطيع وتقطيع واحكم بقى انهي الاحسن. اكيد تمام؟ تقطيع. عشان الشيف جيمي ما بيعرفش يعمل اي حاجه. لا بودي ما تصدقش نفسك، مش عشان قلنا شيف ان انت لا، هتبقى شيف. بص بقى بتحط ما بتحطش كده يا ابني. امال ايه؟ انت لا، اي هي تعديل كده. بص وايه ده بص وايه ده؟ بالراحه كده. يلا بينا على دي. بص هتطلع الحته دي، انت مش فاهم في الحاجات دي. ما اعرفش ليه يا جدعان، نحس ان احنا بنشفي. افتحها لك وانت بتعملها. كانت التانية قلت لك خد متلمة دي. خالص. انت مش مقتنع ان دي مش لكده. انا عارف انت مش شيف ولا جزار. شفت السكينه دي ازاي بتقطعها اول؟ انزل بقى بيها كده. نكمل تقطيع. بصوا احنا بنقطعها جزل كده زي ما قلت لكم. هات بقى انا اقطع. خد انت قطع، انا هسيب بودي يا جدعان على مسؤوليته. انا عارف انا بعمل ايه. قلت لك شيف انت صدقني. يلا سقفه بودي. بص بودي معلش يقطع. معلش مش صابر. لو كنت صبرت عليك كنت خليتها احسن من كده. احساسها كبيره شويه. كفايه قوي كده لحمه يعني. بص الكميه دي حلوه جدا الصراحه ما شاء الله. هنشيل الحته دي تاني. الحته اللي انا هروح اشيلها. ماشي نشيلها. بص الافضل ان احنا نحط ملح وفلفل اسمر كده على طول زي ما هي. نطلع الاول وبعد كده نبقى نرص براحتنا. بص انت بودي قبل ما نجيب ملح وفلفل اسمر رش بقى شويه فلفل اسمر. بص بقى رشه ملح بسيطه كده. اقعد اعمل كده عن ظهرهم يبقى كده، يتقلبهم كده. شويه بس تعالوا بقى كده نحطها على النار تاخد الصدمه. تتشوح. هنشوحها يعتبر. نحط بقى البوتاجاز في الفيشه كده بقى هنجيب الحله اللي هندي فيها الصدمه للحمه. نولع النار. نولعه كده. بس هو اول ما انا ولعت خلاص، اول ما يولع هتلاقيه احمر. ممنوع اللمس، بيقول لك ممنوع. انا لمست. هو بدا يسخن. بدا يحمر. تحط بقى كده. بص بقى عندك الزبده بتاعتك. حته حلوه مش هي بس كده. بصوا احنا لقينا دي هتبقى انسب. استنى بس. ايوه جبت الاسباتيولا دي هتوقعها. انا ماليش في التقطيع قوي بس ليا في عمل الاكل. انزل يا بودي. بص لازم دي بقى اهو. بص بيخلص ازاي. حاسس ان احنا كترنا زبده. بس يا عم كل ده زبده بتبقى احلى. يلا بينا نحط اللحمه كده. حط حتتين كمان بس. تعالوا بقى كده ننزل عليها ببصلايه كامله. بس كده يلا بينا نحطها بقى في الحله اللي نحط فيها الميه. هو الاول وهله هتحسوها استوت بس هي لسه قدامها موال. هات الميه يا بودي. انزل يا بودي. هات هنا. ننزل بقى عليها كده بالميه اللي بتغلي. تحس اول ما حطينا الميه هدت كده. بص نملاها ميه. هي لازم تبقى كلها متغطيه ميه. بص بقى انت حط الفلفل الاسمر. حط شويه ملح كده. ما تكترش بس. انت غرقت هنا. تقليبه بسيطه بس. على فكره انت مش شيف يا بودي. انت مش شيف فمش عارف حركات الشيف. ايوه اول ما الغطا تحسه بيغلي شويه هنشيل الريم بقى من عليها من على الوش. وانا عارف انا شيف مش مستنيك تقول لي. بص تعالوا بقى كده نشيل الريم. ارفع حط هنا. هتشيل كده كل الريم ده. تحسه مش بيخلص صح؟ بص بقى احنا هنعمل طماطمايه. بصوا الصراحه هو عندي في البيت بيعملوها من غير طماطمايه. احنا هنجرب موضوع الطماطمايه ده. بص قطعها بقى وخلاص. انا شفت فيديو يعني بتعصرها كده. وبعد كده بتنزل زي ما هي. دي بقى احنا هندخلوها جوه في البوتاجاز التاني عشان نعمل العيش. ما رضيتش تجيب عيش ناشف. قلنا نعمله بقى نقلوه في الزيت. الصراحه بيبقى ليه طعم جامد. بصوا هتجيب عيش كده تقطعه كده بالطول يا بودي. تخن شويه يعني.
حط الحله على النار يلا وجهز عقبال ما انا مقطع. بتحب الفته؟ انا الصراحه الفته دي عشق يعني الصراحه. ايه رايك يا بودي نعمل تحديات؟ عادي. ايه رايكم نعمل تحدي ناشفيل على بودي ان هو ياكل 15 بيس ناشفيل سبايسي؟ الناشفيل مش سبايسي. انا لسه جاي لك في الكلام. في ناشفيل عادي، ناشفيل سبايسي، ناشفيل اكسترا سبايسي. والله انت على النار بقى. حط زيت مش كتير يا بودي عشان نحط معاه قلت زيت. لك انا شيف بقى، مش مستنيك تقول حاجه. انزل بالزبده. ده كده شكله العيش اللي احنا قطعناه. ننزل بقى بالعيش في الزبده والزيت. انا سامع حاجه بتتحرق. لسه ما نشفش. ليه بقى يا بودي احنا بنحط زبده؟ عشان يديله طعم حلو وهو بيستوي. عشان يخلي التست اعلى بتاعه. طب ما انا اللي قلت بس انت عايز تفصلي. بصوا يا جدعان العيش كده شكله خطير. شكلي هعترف ان انت شيف. كده بقى العيش بتاعنا خلص. بصوا بقى اللحمه خلصت الحمد لله، سخنه قوي. بصوا بقى كده يا جدعان اللحمه. اوه الريحه تحفه. شكلها عامل ازاي؟ ريحه حلوه قوي. المشكله هي غيبت في السلق قوي. غابت في السوا. والشوربه خطيره باين عليها. الريحه تحفه. بص شكلها عامل ازاي. تحسها خست. لا لا خست قوي. انزل بقى كده. خلي بالك بس عشان ما توقعش ليه لا؟ الشوربه. انا واحد حته لحمه شوربه. ريحه الشوربه دي خطيره. بص ملزلزه ازاي. تهيألي كده مفيش تاني في الشوربه. كده اللحمه كلها انا عندي سؤال، هي البصله راحت فين؟ البصله دابت اصلا. شيل بقى دي كده يا بودي على ماشي. جنب. بصوا كده شكلها خطيره الصراحه. خد بقى اول حاجه الصينيه اللي هنعمل فيها الفته ماشي. والرز. اوه افتح يا سمسم. بصوا احنا اول حاجه هنرص العيش. انا بحس ان هي مقتله. هتبقى معرفش خطيرة ليه. دي. تهيألي صينيه اتملت من العيش بس. كل يا بودي. انزل بقى بالرز يا بودي كده على العيش. فرطه عشان ما يبقاش معجن. ايوه قلت لك يا أنا بودي. شيف. شيف ايه بس يا بودي. معلقه تانيه كده. ليش عمال يقع؟ كمل. ايوه فتت اهم العيد حاجه يا بقى بودي. ايه؟ تغرق رز. كده رز. بس بص بقى نجيب واحده رز كده كمان. العيش عمال يقع اهو. بص كده شكلها بقت عامله ازاي. هي عايزه باين عليها تقيله قوي النهارده. بوجي هتاكل اكله هتطخنك 10 كيلو. شكلها عامل ازاي. بس كده كفايه رز. كده كفايه رز. خد شيل بقى رز. شيله وشيل دي معاه. تعالوا ندي اللحمه تشويحه كده بالزبده. الزبده يا بوجي. يلا الحقنا بالسكين. ننزل بقى بالزبده. استنى يا عم. ماشي. تشويحه بسيطه. احنا النهارده كان زبده كتير قوي. يا دوب ايه هتديها تشويحه بسيطه كده. قلب. اهم حاجه يا جدعان التشويحه بقى دي تديها طعم. بتدي طعم جامد قوي. ايوه جاي. انت جاي منين يا ايه ده؟ الصلصه. الصلصه طبعا حطها بقى على الرز. خليك انت مع اللحمه وانا مع ايه الصلصه. اهم حاجه كل واحد يعمل حاجه عشان ننجز. لا دي اتعمل بدي احسن. كل حاجه ليها حاجه. بص بقى غرقها صلصه كده مع الوش. تقليبه. طلع بقى الشوربه. انزل بقى كده ايه بالشوربه. بص بقى لازم تسقسق العيش كده. العيش كله يتسقسق بالشوربه. باين عليها يا جدعان تبقى صينيه فته خطيره. بس كده ننزل بقى باللحمه. يا خرابي على اللحمه. بص دي. لازم تشغل الدنيا. بص دي. يا بتحب انت بودي اللحمه يبقى فيها دهون كتير ولا بتحب اللحمه الناشفه؟ لا انا بحب الصراحه اللحمه اللي يبقى فيها دهون كتير. ما يعلاش عليها. لا بتبقى جامده اهو. بتاعت الاكيله بس. ننزل يا بودي اكيد. ما اعرفش مش عارفه اطلع على حته دلوقتي. تعالوا نعمل بقى الدقه بتاعتها. او الطشه. الطشه وده بتلاقي كتير قوي زبده كده يا بودي. اخد نصها مش مستنيك تقول. يلا طيب. زبده كده. بص بقى تنزل بالثوم بتاعك. خلي بالك عن الثوم بقى بيتحرق قوي. اول ما الثوم تحسه يستوي شويه كده لونه يصفر. هننزل بالخل بقى. جاهز انت الخل اهو. ريحه الثوم تحفه. طبعا خل. احنا اخدنا لسعه دلوقتي يا جدعان حرفيا. الحمد لله احنا لابسين نضاره. الحمد لله انا ما جيت حصلناش هنا. حاجه. لا انزل انت بالخل بقى صاحبي. انزل انت بالخل. انا هقف في البيت اتفرج بس مش كله. ها بس كملين يا جماعه الريحه. ريحه يا جدعان تحفه. دي بقى عايزه رشه ملح ورشه فلفل اسمر. هتبقى يا جدعان خطيره. ريحه الطشه تحفه. حط شويه ملح والفلفل بقى الاسمر. شويه فلفل اسمر. ايوه كتر فودي فلفل اسمر عشان بعشقه. تقليبه كده بسيطه. بص بقى كل ده تنزل بيه كده على اللحمه. يا البوتاجاز يا بودي. بس كده خلاص طفيته. بس البوتاجاز ده بتاعي مهمته انتهت. مهمته كده. كل حاجه مهمتها انتهت. يلا بينا يا بودي كده نشيل كل حاجه من هنا. نعمل كده. يلا اعمل كده. الفته كده احنا روقنا كل حاجه. كل حاجه جاهزه. انت جبت المعلقه منين؟ يلا بينا بسرعه انا جعان قوي. بص بقى معلقه يا بودي فيها عيش فيها كل حاجه. معلقه فتاكه. بصوا
ايه ده ايه ده بص ايه ده وقعت مني. تستاهل. معلقتك الفتاكه بسم الله. بصوا انا عايزه اقول اللحمه كده لوحدها جدعان خطيره. ياه بص شكلها عامل ازاي. هو طعم اللحمه لوحدها حلوه الصراحه، مستويه وبالنسبه لي ما فيهاش ولا غلطه. يا جدعان خطيره. وبس كده يا جماعه احنا بقى كده عملنا فتة العيد، عملناها كبيره شويه. احنا عملناها حجم عائلي. بس الصراحه يا جدعان طعمها تحفه تحفه تحفه. كل سنه بقى وانتم طيبين. احنا مصورين فيديو يوم يوم الاثنين الاثنين يعني بصوا لسه فاضل 3 و4 والوقفه هتكون الخميس ان شاء الله. كل عيد سعيد عليكم، كل سنه وانتم طيبين. وبس كده يا جماعه كان معاكم بودي جوناس كان بس. ولو لسه بقى ما عملتوش لايك مستنيكم وشايفكم ان انتم ما عملتوش. واللي عمل بقى بنحبه، وتنسوش بقى كمان تعملوا سبسكرايب للقناه. وبس كده يا جماعه كان معاكم جو ناصر بودي. وسلام.